السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين هم لديهم تساؤل عن كيف نخطط للهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن كيف نخطط للهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل منظم بدون خوف وقلق وبدون تردد؟ أولا، يجب على كل مهاجر منكم إذا أراد الهجرة إلى أمريكا أن يأخذ بعين الاعتبار، أي إذا أراد الهجرة إلى أمريكا، بأنه قد اختار المكان المناسب والجيد لبناء المستقبل. كذلك يجب أن ينظر إلى كل ما هو لديه مؤهلات وشواهد مهمة قد تمكنه من فرضها داخل الولايات المتحدة، سواء كان هذا المهاجر مهني أو إداري إلى غير ذلك. المؤهلات والمجالات والتخصصات التي نجدها لدى المهاجر هي مختلفة. كل مهاجر يعرف مؤهلاته، ممكن أن يقوم بفرضها على أرض الواقع لأجل العيش والتأقلم مع أجواء الحياة على العموم بالولايات المتحدة. كذلك يجب على المهاجر أن يضع في الحسبان بأنه عليه أن يراجع ويدرس اللغة الإنجليزية، ولو دروس تقوية مبتدئة لأجل التواصل بها والتكيف مع الحياة اليومية للتواصل. ذلك لا بأس أن يعرف المهاجر ما له وما عليه من واجبات ومتطلبات يجب أن يفي بها بالولايات المتحدة. أؤكد هنا على احترام الإقامة الدائمة بالولايات المتحدة، وكذلك احترام كل ما هو يتعلق بقانون الهجرة الأمريكي. كذلك يجب على المهاجر أن يقرأ ويبحث عن الولاية المناسبة له قبل الهجرة إلى أمريكا، لأنه الولايات الأمريكية تختلف ولاية عن أخرى اقتصاديا، وهذا سوف يتبين لكم عند الهجرة إلى أمريكا. كذلك لا بأس أن يقوم المهاجر بمراجعة كل ما هو لديه من شهادات عليا أو شهادات مهنية ورخص سياقة. ممكن أن يقوم المهاجر بترجمتها في حالة لديه إحدى هذه الشواهد أو الرخص، لا بأس بها، لأنه سوف تحتاجونها عند الضرورة. ممكن لأجل البحث عن عمل، أو مثلا رخصة سياقة مهمة لديكم قد تخدمكم بأمريكا، مثلا رخصة سياقة شاحنة كبيرة، وهناك رخص أخرى تتعلق بالآلات الحاملة للبضائع إلى غير ذلك من الحمولات التي سوف نحسبها على كل الأثقال، وهذا مطلوب بالولايات المتحدة. فإن لديكم أيها شهادة أو رخصة سياقة لا تستهينوا بها، لأنها ممكن أن تساعدكم على إيجاد عمل، شرط أن نجد الشواهد والرخص مترجمة بالإنجليزية. كذلك يجب أن يتأكد المهاجر من نقطة مهمة، بأن هناك اختلاف في المعيشة على العموم بالولايات المتحدة مقارنة ببلدكم الأم، ويجب قبل الهجرة أن ينظر المهاجر إلى وضعه وظروفه الاجتماعية، هل هو متزوج أم عازب أم متزوج لديه أبناء. في حالة عازب لازم أن ترفق معك مالا يفي بالغرض في الأشهر الأولى على حسب وضعك المادي، لأنه ممكن أن نجد أشخاص وضعهم المادي جيد، هؤلاء أمرهم يختلف على المهاجرين الذين ظروفهم المادية أو وضعهم المادي على قدر المستطاع أو المستوى. ويجب على كل من ظروفه المادية ليست بالجيدة أن ترفقوا معكم مالا يفي بالغرض في الأشهر الأولى فقط ريثما تشتغلوا. وأكيد المبلغ الذي يفي بالغرض للعازب ليس هو المبلغ الذي يفي بالغرض للمتزوج والمتزوج الذي لديه أبناء. كلما زاد الأفراد زادت المصاريف المتعلقة بالمعيشة بالولايات المتحدة. إذن كل مهاجر منكم يعرف وضعه المادي، ظروفه الاجتماعية، وأنتم لكم واسع النظر في المبلغ الذي سوف ترفقوه معكم إلى أمريكا لأجل أن تساعدوا به معيشتكم فقط في الأشهر الأولى ريثما تشتغلوا، وأكيد تتحصلوا على أوراقكم الرسمية سواء جرين كارد وسوشيال. وأكدنا كل مهاجر يرفق القدر المالي الذي يحتاجه على حسب
وضعه إن كان فردا. أما في حالة متزوج له أسرة، أكيد ما لن يفي بالغرض للأسرة جميعها. وكذلك يجب أن ينظم المهاجر جميع أوراقه المهمة التي تخص هجرته إلى الولايات المتحدة من الألف إلى الياء، ويجب الاعتماد على النفس بأمريكا، لأن الولايات المتحدة لا تمنح المال ببلاش، بل يجب على المهاجر أن يشتغل على نفسه لأجل ضمان المستقبل وتحقيق المبتغى والمراد. كذلك يجب على المهاجر أن لا يستهين بالوقت الذي سوف يبدأ بتاريخه عند هجرته إلى الولايات المتحدة، أي يجب الاستفادة من الوقت المتاح لكم عند هجرتكم إلى الولايات المتحدة لكي تغتنموا الفرص الموجودة بشكل كبير بالولايات المتحدة الأمريكية. بالطبع فرص عمل متوفرة، كذلك أشياء مهمة ممكن أنكم تصلون إليها بدون أنكم تضيعوا الوقت في أمور تافهة. هذا للنصيحة وللتأكيد، ولكي تضمنوا مستقبلكم بشكل منظم، ولكي ترتبوا حياتكم في أعلى مستوى مطلوب. ونؤكد بأن الولايات المتحدة الأمريكية إذا وجدت فيكم الجد والعمل بصدق فسوف تجدوا بأنه تحقيق الأهداف هو ممكن ومتوفر، فقط التخطيط للمستقبل بشكل مرتب ومنظم قبل الهجرة إلى الولايات المتحدة وبعد الإقامة بأمريكا. هذا سوف يسهل عليكم مراحل الحياة والمعيشة بأريحية. كذلك نوصي بالحفاظ على المبادئ والأخلاق العليا، وننصح دوما بالصدق إذا أردتم مخطط حياتكم بأمريكا يسير إلى بر الأمان. كذلك نوصي بالابتعاد على كل ما هو سلبي الذي يشمل الصحبة أو الرفقة الغير الجيدة، ونؤكد لازم أن نجد معكم صحبة ورفقة جيدة. هذا بالطبع سوف يخدم مسار معيشتكم بالولايات المتحدة، وسوف تجدوا بأن إقامتكم بأمريكا هي إقامة محترمة. ونقصد هنا بأن المهاجرين السلبيين أي القدماء، في حالة مثلا أنت أو أنت مهاجرين جدد، ممكن هذا المهاجر السلبي قد يؤثر عليكم. أما في حالة أنه لديكم صحبة مع مهاجرين إيجابيين فهذا سوف يخدم مسار مستقبلكم بالولايات المتحدة الأمريكية. ونؤكد عليكم الابتعاد على كل من هم مهاجرون سلبيون بالولايات المتحدة الأمريكية لكي لا تجدوا عائقا في مسار حياتكم بالولايات المتحدة. أؤكد على المهاجرين الذين هم مقبلون على الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية: لا تقبلوا أيها تشويش على مخططاتكم التي رسمتموها وعملتم عليها قبل الهجرة. هذا بالطبع سوف يسير بكم إلى بر الأمان، وكذلك سوف يخدم الإقامة المتعلقة بكم بالولايات المتحدة في أحسن الظروف والأحوال، وبالطبع نعتبرها إقامة محترمة. هذا لي النصيحة. وفي حالة أنه اشتغلتم على مستقبلكم بخطط منظمة محكمة فنضمن لكم بأنه سوف تصلوا إلى كل ما هو مراد تبحثون عليه أنتم كمهاجرين جدد. فقط الثقة في النفس وخريطة الطريق المنظمة والمحكمة والاعتماد على النفس، وإن شاء الله هجرتكم إلى أمريكا فيها كل خير. وبالطبع كما سبق الذكر الولايات المتحدة الأمريكية هي الاختيار المناسب إلى كل من هم مقبلون على الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية بدون قلق بدون خوف بدون تردد. ونضمن لكم إن اتبعتم كل هذه النصائح التي وضحتها لكم في البرنامج إن شاء الله ممكن لكم تحقيق المبتغى والمراد، وإن شاء الله سوف تختموها مستقبلا بتحقيق الحلم الأمريكي على كل الأصعدة. وبالله التوفيق للجميع. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإذا لديكم أسئلة ممكن طرحوها كتعليق وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.